وقلنا كاين مشكل، ولكن دابا دخلت تفرجت في ال live، عرفتي على هضره كتقول فيها. وملي طلعت واحد الدري مسكين ما عرفتش سميتو يوسف، طلعت وبدا تيهضر معاها مسكين، تيقول لها تيحط معاها النقط على الحروف، يتهبطوا، قالت له ما نطلعش، وبقى مطلع الدري. علاش هبطتي؟ من هادوك اللي كيطلقوا ال audio. خويا قالت لك انني انا عاهره، انني انا ظالمه السيد، ان داك السيد ما يزعزعش النملة، انني انا ديك الهضرة كاملة ما تدخلش ليها لراسها. وملي طلعت واحد الدري يوسف، عرفتي الكومونتيرات كلهم تيقولوا سيما اختي اللي طالعه جالسة كتقولي هاد الهضرة على هاد السيدة، انت ما كتعرفيش اكثر من القضاء. القضاء كون كان هذاك السيد حتى لحد الان راه مازال بريء، ايه، ولكن راه الحبس الاحتياطي. القضاء هو اللي يقول الكلمة ديالو، ما نعرف انا، ما تعرف هي اللي ضحية، ما تعرف انت، ما يعرف حتى شي واحد. اما باش تطلعي وتبداي تكلمي راه انك تصدق هي تابعك ولا تابعك. لا غنتابع، ما نوضش على خويا. انا عايرتني بواحد المعيور خايب كاع. عايرتك؟ عندك ال record؟ عندك ال record؟ ما عرفتش ندير record انايا. يوميا، شوف، يوميا عندها من 10 الليل وهي كتلقى ال live عليا حتى شي 3 الصباح. وباش قتلتني انا قالت لهم ما تجيش هي تدوخني، انا راه حباسه، ولا انت مولفه بالحبس، انا راه ما عمري ضربه نهار. ما تقارنيش راسك بيا انا واحد الانسانة اللي درويشه خدامه على ولادها، راه مولفاش بالحباسه. اختي تبقاي تقولي لهم هذاك السيد مسكين ما عمرو ضرب 48 ساعة، واش دا يهز عليا يديه ويضربني؟ لا بغا ما بغاش الحبس. وملي هو ما ضاربنيش علاش يصيفط ليا واصل معايا دابا 20 مليون؟ ملي كاين شي واحد تيسخى ب 20 مليون، 20 مليون شريت في الدار في هذا الوقت، وراه ما غنبيعش دم وجهي، والله لا بعت دم وجهي، والله لا سمحت. راه ما طلعوا عليا في اللايفات وغنتابعك قانونيا، ولو كانت ما عرفت شنو يوقع غنتابعك قانونيا على ديك الهضرة اللي قلتي. من حقك، من حقك ان هادشي ان تتابعيها، ما تسبيها، ما نقول اي رياض. انا حدي قلت ليها انت اللي طالعه كتسولي وكديري، واش انت قضية تحقيق اللي كتسوليني هاد الاسئلة؟ عندكش حق، داكشي كتبقى هذيك الخدمة كتبقى ديال المخزن. تحياتي ليهم، حنا ما نعرفوش اكثر من المخزن، اللي دارها لنا المخزن لبسوها. بطبيعة الحال انت انا ظالمه راه غادي نتعاقب، كان هو ظالم راه غيتعاقب. انت ما عندكش حق وما كنعرفكش وما كتعرفينيش، ما تطلعيش ديري عليا، ما تطلعيش بيا البوز، انا ما ديرينيش محتوى. بنادم وانت ما عندك، واش انت يا اختي كنتي حاضره معاهم؟ حنا كاملين خايني بالا مسكين قال لها واش انت كنتي حاضره، وهذيك اللي سردات الاوديوات ديال منى راه غادي تعاقب ويتهبطوا. اذا هنا فيك الظلم، الدري ها هو طالع كيتحاور معاك، قال لك تقول ما تدوخونيش انا ضربه الحبس. اختي انت لا ضربه الحبس، حنا راه ما ضاربينوش. انا نتحداك نجيب لك حسن السيرة راها نقية. انا شوفي، الانسان ما كيتباهاش بالحبس. الا كنتي اختي ضاربه الحبس قولي الله يغفر لك والله يتوب عليك. راه الانسان ما كيتباهاش بالحبس، surtout المراة لما كتضرب الحبس راه كتولي لا اله الا الله. انا نشوفو دابا المثال، مثلا عبد القايده غيته، لا هي ضربت الحبس ولا حتى المغرب ما قاداش تجلس فيه. اش هاد الهضرة كتقولي وكتفتخري ب live وكتخربقي وهاد الهضرة تعادي راسك، انت ما عندك حتى علاقة بالموضوع. ال live كيفاش داير حداها الرجال تيهضروا، وتجي تقارني راسك بيا انا، ما تقارنيش راسك بيا وما ديرينيش محتوى. انا على هذا الشيء هذا غنتابعك. انا قالوا لي الناس وما تيقتش، ولكن باش دخلت تفرجت في ال live بعيني الشيء على ديك الهضرة اللي كتقولي غنتابعك قانونيا، حيت انت ما كتعرفينيش وما كنتيش معانا. باش غتبقاي تجي منه هو، بينك وبينه شي حاجة هو خليها بينك وبينه، ما ديري هضري عليه هو، دافعي عليه هو، ما تجبدينيش انا على فمك بسميتي كتجبدني. كتسميك؟ كتسميني السيدة. قالت لك ما خايفة من حتى. كيفاش ما تخافيش اختي وانت كتسمي واحد الانسانة وكتضربي لها في العرض ديالها الشرف ديالها وكتقولي بانها ما ضربهاش، هي ضربت راسها. راه هادشي راه اشربه، موضوع كبير وكبير عليك اختي. هاد السيدة لا كانت ضاربه راسها راه القضاء هو اللي يقول الكلمة ديالو، ما تبقاي تخربقي. الا كنتي معاهم سيري دلي بالشهادة ديالك. الموكل ديالو اللي هو هاد السيد. انها تمشي عند عائلته ولا الموكل ديالو يقول له انا بغيت ندلي بواحد الشهاده، غيقدم ملتمس انه بان تكوني الجلسة الجاية، غيخلص واحد 100 درهم في الصندوق باش يطلبوك انك للشهادة. ماشي الشهادة في اللايفات، الشهادة راه ما كايناش في les lives باش غطلعي تبقاي تدوي. وهي اش من علاقة عندها هاد السيدة بهادشي؟ هي صاحبة صاحبته. هي بنت قنيطره، هي دايرة العبديه، ولكن انا فاش وصلني. ما تسميش الاسم، ما تسميش الاسم. ما تسميش، لا ما بغيتش نقول سميتها، هي دايرة سميتها، ما بغيتش نقول ما سميتها. ديريش ليها الاشهارات ولا كذا. فاش وصلني ال profil ديال ال compte ديالها، هي لايحه فيديوهات غير هنا في قنيطره. انا بعدا باش تعرفي واحد الحاجة، الحمد لله اخوتي، ها انتم تتشوفوا واخا مضروبة النور نازل عليا، اما انت راه حالتك. حاولي تحيدي، خلي تنفس. يا خويا ال live كنت خدامه مع شت ال live ديالها، وعرفتي تا جيت من الخدمة كلي تنترعد، باغا نطلع نجاوب على راسي. علاش هاد السيدة كتهضر عليا؟ فين كتعرفني؟ الله اعلم. واش انا علي ناض تيدير عليا live؟ هذاك اللي في دار القداري اللي موصبه اليوم نايت تيدير عليا، مدرني محتوى ولا كيهضر عليا، سكتنا. هذاك السي دري داير فيديو تيقول لي عاهره، واش انا فايته مقصرة معاك؟ يلا اللي عنده شي دليل انا عاهره يعطيه لي، هاربه من حتى شي حاجة. اللي عنده انا كنقصر يجيب لي شي فيديو انا مقصرة فيه اولا سكرانه فيه اولا نستحق العقوبة ديالي. ونزيدك واحد الحاجة اختي، ونكون كيف ما بغيت نكون، ما عندوش حق يقيسني في وجهي. حبسي معايا. والمخزن ماشي دري صغير، اللي فصلنا عنا المخزن غنلبسوها بجوج. الانسان كيبقى يخربق وكيبقى يدير هاد الشيء، راه هذا راه الخوت، راه كتلعبي بالنار. انا كنعاود نقولها لك اختي، راه كتلعبي بالنار، راه هادشي راه ماشي لعب، راه كتلعبي بالنار. السيدة راه مشى ليها وجهها، ترى القضية تقد تحول، تقدر لها عدم الاختصاص وتحول جنايات، راه بحال والو. اختي اللي كتقول شي انا راه ما عندي ما نعطي شي واحد، انا راه خاص الناس يعطيوني، انا راه خدامه ب 6000 ريال في السيمانة، ما عندي ما هرشي في الشهود، واللي عنده شي دليل انا راشيه الشهود يجيبو. انا راه تنقول لكم يا اخوتي، اللي عنده شي دليل عليا يجيبو، ما يحشم ما يتخاف ما يدهش، يجيبوه المحكمة. والمخزن راه ما باه. عباد الله، رانا تنهضر وتنعرف راسي شنو تنقول، رانا واخده وحق شي حقي غناخذو باش ما بغاو. صافي نتوما عرفتوها، تاخذي بالقانون الحمد لله عرفتوني غناخذ حقي، وليتو كديروني محتوى. وراه اللي دار عليا شي فيديو راه غنتابعو، اللي غنبقاو حنا، انا ما بقى عندي ما يدار، ولا متابعكم انتوما، نبقاو حنا عامل المخزن لهنا. انا المحكمة ما عمري دخلت ليها، حتى وليت تندخل لها في هذا الشيء. السيدة خدامه على راسها اختي مروه، السيدة راه هي دابا شنو كتمشي كتدخل مع الجوج حتى ل 11 ديال الليل، حتى ل 11 ديال الليل خدامه على وليداتها. خليو السيدة خدامه على وليداتها، هي لا دير live تضحك معاكم، تلعب ماتشات اللي كيحبها يدعمها، علاش بنادم تابعينها؟ راه شوف، راه واخا هاد الضربة، شوف سبحان الله العظيم، هاد الضربة راه جاتها باء الخير عليها. ها هي شوف سبحان الله العظيم، ما كان كيعرف خديجة، شكون اللي كان كيعرف؟ ما كان كيعرف حتى شي واحد. هاد الضربة سببها باء الخير عليها، هاي حبوها المغاربة، واش كرهتوها نتوما؟ حبوها الناس، مالكم على هاد الكره؟ هاد السيدة اللي كطالعه كدوي ما عمرك كنتي تلاقيتي بها؟ ما كنعرفهاش اخويا نيبال، هو ما عمري شفتها في حياتي، ولا دايراني محتوى ال compte ديال عامر عبيه ليحاني وزادت كملاتها ليحاني ملي كنت خدامه في العرس، قالت لهم انا كنعرف نضرب في وجهها كتشد الفراش، واش نبقى نمثل عليكم اخوتي؟ انا مريضه ما كنعرفش نمثل، ايه النفسية مريضه، ولكن خارجه بدات تبرا، راه طالعه بشهر، راه طالعه بشهر، والسيدة ما تمشي تخدم على وليداتها. نمشي نعس نشد الفراشة تجي انت تصرفي لي على ولادي 300 درهم، واش غدير لها؟ بلاتي خديجة 300 درهم في السيمانة اللي هي شحال؟ 1200 درهم، واش غتقدى بكرا، تقدى في الماء وضو، تقدى في ماكلتها، تقدى في وليداتها، ماكلتهم، les couches ديالهم، باش مربيه اللي كتشد لها وليداتها. يلا قولي انتي اللي جالسة كطالعه وكدوي، راه وليه بحالك بحالها، حاولي تراعي ليها وقولي الله اعلم. بنادم شوية ينعل الشيطان، لا يعقل، راه من المستحيل انسان واخا يكون ما عرفت شنو ضارب، مستحيل انه يقرع راسو بهذيك الطريقة. الا قالت لهم هي يعني بالا خويا، قالت لهم انا لكش معصبة نقدر نخسر وجهي. اختي معصبة، غنمشيو معاك بهاد الهضرة اللي كتقولي انت يا اختي، ياك معصبة غتخسري وجهك، ياك حنا كنعرفوا ناس يكون معصب كيكون مقرقب يخسر وجهه، ولكن راه كيخسر وجهه كيعرف كيفاش يخسر وجهه. هاد السيدة تكون ماو راه ما توركش هذيك التوريكه، راه حنا ما شاد. وإلا كانت ضاربه راسها، هيا شوف هاي واحد البنت طالعه معنا مسكينه سميتها جوهره الماس، راه كانت طالعه معاها في ال live وبدات تتعاير فيها وهي بلوكيها. علاش هاد البنت ملي طلعت تتهضر عليا بلوكيتيها وعايرتيها؟ انت ما كتبغيش الحق، انت بغيتي اللي يطلع معاك وينافق ويبقى يهضر فيا انا بالخايب عاد ويبقى معاك في ال compte ديالك. انا راه تنتقبل اللي كيهضر مع عليا بزوين، وكنهضر اللي كيهضر عليا بالخايب مخليه، ما تنبلوكي حد ما تنهبط حد. هاي مسكينه قالت لي اختي انا راه كنت طالعه معاكم في ال live كنت طالعه معاها في ال live وبلوكاتني وهبطاتني. وعلاش؟ يعني حشومه لك تهضر عليا انا بالخايب. كنا دابا هاد السيدة هادي هي كتبقى وليا، حنا ما كرهتش ان شي واحد يعرفها ويصيفطها ليا ولا هذا، ونهضروا معاها بالمعقول، وتحاول نعل الشيطان باش ما تاديش راسها، تحاول نعل الشيطان باش ما تاديش راسها قانونيا. نهار الاثنين ان شاء الله شكاية سريعة الوكيل العام. ويلا شنو ودابا يكونوا عندها وليدات، يلا تادي راسك اختي. علاش دبش عليك حيت خرجت عليا فعلا هضره خرجت عليا خويا. واش انا عمري خوتي طلعت في هذا ال live وغوتت بحال هكا؟ ولكن رعتي على هضره قالت فيا خوتي راه بحال تقول السيدة ما كيفرقنيش انا ويا الفراش. هاي خوله قالت لك عندها جوج بنات. يلا الجبنيات فين تخليهم اختي هاد الجبنيات؟ فين تخلي هاد الجبنيات؟ يلا تولي تدعيك بالتشهير، طعن بالشرف، ادعاءات كاذبة، ثلاثة التهم، تشهير، طعن بالشرف، ادعاءات كاذبة. ايوا شنو هما ثلاثة الفصول؟ يعني au moins ديت 6 القمرات اللي هي 6 شهور. انا دويت معاك بالهضره اللي قلتي انك مدوزه الحبس 6 القمرات، au moins عندي 6 القمرات، وزائد تهديد ان هداتك. ها انتم ها انتي 4 دابا 4 التهم هما كاين. والله خوتي مازال اقسم بالله ما نسمح لها. انا واحد الانسانة اللي عايشه ما عنديش خوتي ولا انا وليت تنخاف. انا ملي ولاو كاع هاد اللفعات دايرين بيا هنا في قنيطره وليت تنخاف نخرج انا الخدمة قبيلة مول القهوة قلت لهم مابقاش نجي حتى ياخذوا لي حقي. هادو راه خصهم يتشدوا. شنو من علاقة كتجمعهم مع هاد السيد اللي ضاربني؟ بغيت نفهم. خواتاتو، عماتو، خالاتو، وانتم اصلا كيجمعكم مع الشراب عاد تجيو تهضروا عليا انا. الله يهديهم، الله يهديكم. المخزن بيناتنا. انا غندير شكاية عند وكيل العام سريعة، وغنخرج عاوتاني في ندوه صحفية عليها، وغنبقى نخرج في ندوه حتى ياخذ ليا المخزن حقه. سويل حوي وي كتبقى بخاطر مسكين، يعني فهمتي؟ ما فهمتش دابا هانتوما دابا شي هي ولا شي وحدين كدا قال لك انا كنهدد. باش كنهددك اختي؟ حنا راه قلنا ان اللي كانوا كتعرفوها صيفطوا لي الرقم ديالها ولا هذا، نمشي ندوي معاها اختي. يعني هادشي اللي كتقوليه خلي القضاء يقول كلمتو، ما هادشي راه ما خدامش. انا باش طلعي تبقاي تضربي في العرض السيدة وداعي كاذبة. انا عندي مجموعة اسئلة بغيت نسولهم لها. واش انت قاضي التحقيق؟ وانت شكون اللي كدير خدمة المخزن؟ انت راسك وليتي ونجي عندك اختي انت وستنطقيني وعمري لي المحضر وانت ديري لينا الحل. لا ايمان، لا لا، ما عندها علاش تبدل المدينة وعايشة بخير وبلاصه نيت اللي خدامه فيها وساكنه فيها، دابا ما بقى حتى شي واحد اللي يديرها ولا كذا، فهمتي يا ايمان؟ يعني بخير، يعني ان قنيطره راه هي مدينتها دابا ولات يعني ومحبوبه في البلاصة اللي خدامه او فين ساكنة، راه الناس حابينها. يعني انا مشيت وشفت، ماشي ما مشيت، مشيت وشفت الناس كيفاش هذا، ومول القهوة كذلك، الدري اللي كاري القهوة كذلك، يعني كلشي يعني كلشي واقف معها. هي ماشي محبوبه مثلا دابا بانت في السوشيال ميديا، يعني حتى في الواقع راه محبوبه، يعني ما وقع لها هذا المشكل كلشي تعاطف معها. بنادم بلا ما يبقى الله يعني وصلت امين. غادي دابا الانسان دابا ب les faux comptes. لاتي واش كنتي معاهم انتي لاتي لينا؟ دابا هانتي دابا كتجندو اخوتي. شوف بلا ما تبلوكيو، بلا ما تبلوكيو، خليو بنادم انا نجاوب. دابا واش انتي كنتي معاهم ملي كتقول بلا ما تكذبي؟ واش كنتي معاهم؟ والشهود، شي شهود للكواماندي اخرى الا كانوا يكذبوا راه يحصلوا، فهمتي؟ واش هادشي كتسحبوا فيه اللعب؟ هادشي راه ما فيهش اللعب، هادشي راه قدام هرم ديال الدولة، راه هرم اللي هو القضاء، راه بنادم عا كلمة لا كذب فيها كيطيح في الغلط. نتوما قولها ليهم. كيسحب بنادم هادشي راه فيه اللعب ولا؟ هادشي راه ما فيهش اللعب الاخوان، بلا ما كيبقى يخربق. يا ودي لا اله الا الله وصافي، الله يهدي بنادم. ويكذبه كتساوي الحبس من طبيعة الحال، كلشي باين في الاوديوات. اختي شوف خويا، اي حاجة، شوف اي واحد فينا دار شي غلط ويستاهل العقوبة ديالو، ما غنعرفوش كثر من المخزن. من طبيعة الحال ما نعرفوش كثر من المخزن. اختي الاوديوات كدوي، راه ان هذيك السيدة الا كانت انها كذبات راه هي مولات الاوديوات، هي اللي شاهده دابا الصالح ديالها. واش نتوما كتبقاو تخربقوا؟ راه قالت لك ان كانت تحت تهديد، راه قالتها عند الجوندار، قالتها في المحكمة. انا نجاوب في بلاصة ديك السيدة منى. ملي هاد السيدة بغات تقول انا ضاربه راسي، علاش بالضرورة غتصيفط ديك ال message غير لهاديك السيدة امينه اللي هي صاحبه ولد عمو؟ علاش ما غتصيفطوش الناس اخرين او لبنات اخرين؟ راه عندها بزاف د الشيخات في التليفون. هنا تفهموا ال plan وما تبقاوش ديروا راسكم مكلخين. لا اله الا الله، لا اله بنادم مشدود. وين بنادم هنا راه كيخربق، والله الا ما كتخربقوا وكتبقاو شي هضره كيقولها بنادم راه ما كتدخلش للعقل الخوت، راه ما كتدخلش للعقل هاد الهضرة اللي كتقول. بلاتي بلاتي، ملي انت قبيلة قلتي طالعه في ال live قلتي حنا ما انا ما نجي من هذا ما نجي من انا كنجي من الحق، وعلاش ملي طلع معاك السيد في ال live ما خليتيش يكمل هضرته وهبطتيه؟ خليه حتى هو يهضر، ياك انت كتجي من الحق حتى هو راه كيجي من الحق، خليه يهضر. علاش une fois بدا معاك واحد الموضوع وانت تهبطيه؟ صافي راه بان كلشي. انا راه ما غنقول لكم حتى شي حاجة وما غاديش نعايركم، ما تعصبوني، ما دايرة اعصابي في الثلاجة. انا غنتابعكم قانونيا، ونهار الاثنين ان شاء الله كنقسم بايه الرحمن ورزيت وليداتي حتى غنتابعك قانونيا. قانونيا انا كنهضر بالسيل وما كنهضرش شي حاجة اخرى. من حقك، داكشي من حقك. حيت ماليها خويا ني بالا حتى شي علاقة في هادشي، ما كتعرفني ما شنو نوع العلاقة اللي كتجبدك بهاد السيد هذا باش انت طالعه كتدافعي عليه بحال هكا ودايراني انا محتوى؟ تهضريش عليا، ما كتعرفينيش، ما تدويش عليا، دوي عليه هو ماشي واش من عندي ولا انا كتعرفيه هو، دوي عليه بيني براء. شوف التليفون دبري راسك، ما تجبديش سميتي انا، ما تجبديش سميتي، ما تذكرنيش على فمك، ما كتعرفينيش، ما تهضريش عليا. علاش انا هاد الناس اللي واقفين معايا تا هما ما يديرونيش محتوى ويطلعوا يهضروا عليه؟ انا نتحداك شي واحد تيدير عليا live تيطلع يدوي عليه. انا دابا كل ما طلعتش مع نتوما ما لقيتو انا دابا هي الصديقة ديالي، درتوني محتوى. انا كل ما هذا ما ندويش عليها، ما طلعتش معها. انت خليو عليكم السيدة، خليو عليكم السيدة العار، ما خليو عليكم السيدة تربي وليداتها وتتبع القانون ديالها. خليوها عليكم، ما بغاش تجر معاكم في الطريق نتوما اللي باغيين ديوها ليها، صافي خليوها عليكم. وراه هادشي تأديو راسكم في القانون، اطار قانوني تأديو راسكم، والله حتى تأديو راسكم اقسم بالله. حيت علاش؟ ان باش الانسان يطلع يبقى يضرب في الاعراض ديالها ويدعي ادعاءات كاذبة لوجين اختي شكرا، ويدير لها التشهير بالاسم. ويا ماريا الله يهدي ما خلق الله، يعني انسان ابي كان هذا انت بقى بك هذاك السيد ولا صديق ديالك ولا صديق ود عمك ولا شي حاجة ولا ود خالك ولا فهمت انا ولا اختي، ولا كيجيك شي حاجة وقفي معاه بقلبك بجري، شوفي له محامي، حاولي تدخلي بصلح مثلا لا بغات هاد السيدة تصالح، حاولي فهمتي. اما باش تطلعي بحال هكا راه بحال اللي كتكبي l'essence في العافية، l'essence في العافية. يعني مثلا حتى هاد السيدة كنتي كتحاولي دابا تشعليها، يلا واحد دابا شنو هو كيقول هذا دابا؟ لا اله الا الله وصافي. الله يهدي بنادم، والله لما هادشي راه ما كيدخلش للعقل، هادشي هذا اقسم بالله ما كيدخل للعقل. راه تحت تهديد هادي oui، راه تحت تهديد هادشي. انا باش انسان تولي تهدو البنت بهاد الطريقة راه هادشي راه ما عي المحامي ديالها راه تقولها للمحامي ديالها راه ان راه تما يدير بهم شكاية. هما ثلاثة دابا عندك اخويا هذاك ود عمو ولا اللي مو في الصبليون، هذاك اللي داير بيا محتوى دار compte على ودي. عندك السي در، هذاك الدري اللي مخرج كيقول عاهره حتى هو غنتابعو. وعندك هاد خيتي دابا، هادو ثلاثة الناس. كاينين الناس دايرين عليا compte ات كيهضروا كيما كيسبونيش، نتوما راه كتسبوني وكتجبدوني بسميتي وبغيتو نسكت. واش حنا في بلاد الظلم؟ حنا راه في بلاد ماشي بلادنا، ماشي بلاد السيبه. حنا على اللي دار شي تليفون واللي دار شي compte يطلع يهضر على واحد اخر. ما يمكنش والله. انا ما كرهت انا التيك توك تحيد من هاد السوشيال ميديا، وحق ربي ما كرهتش ان هاد ال application تحذف في المغرب. يعني اللي ما لقى جريه كيطلع يدير live، اللي ما لقى الجريه يطلع يبدا يدوي. يعني فاش كان قيمة عند السوشيال ميديا، يعني انسان داك يوتيوبر او فيسبوكر او مثلا انستغرامر كطلع ايه عندك public. اما تيك توك راه ولا بحال شي كوري على اللي جا كيطلع يدير live ويبقى لا اله الا الله. وحق ربي ما كانش يكون حيدو اقسم بالله. والله كنا حيد المشاكل بنادم كاع ما يدير. وحنايا ما خلينا للدول الاخرى ما تقول، حنا مقاتلينها مع بعضياتنا. يعني بقاو نشرو الغسيل ديالو. لا اله الا الله. عندنا 12 عام اليوم في المدرسة، الله يسر. هو كوين إنا بلاصة إنا مدينة كاينة البنت والبارح عاوتاني مسكينة عندنا 12 10 سنين في كازا في ليساسبة، حتى هي مسكينة داروها. والله يحسن من التيك توك والله إلا وحق الله أختي لابو الشرسة. فينا أختي كوين إنا مدينة إنا مدينة. لا إله إلا الله. السلاك وصافي. شوفي تسالي هاد الجولة. ديالك تنعسي بسلا، هادشي غير اليوم. كاينه بلاصة بسلا اختي، بنت جيرانكم كيضرب الخاطر اختي ماريا. جولة سيري تنعسي لك، انت راكي خدامه حيني ليها امي ان شاء الله باش نرتاح في العشية. اثنين عندي المحكمة وثلاث عندي الطبيبة. وليت مصدومة. ثلاث عارفه شنو تابع. المحكمة نهار اثنين ان شاء الله، ثلاث ان شاء الله يا رب. ولات حمله ديال هادشي والله. ولا راه كاع هاد الناس مساكن اللي دابا تيبانو هاد البنات راه كلهم ضاربين ريوسهم. هي دابا عاوتاني اليوم والبارح شتي هذيك البنت اللي عندها 10 سنين. سمعتك كتهضر قبيلة في ال live، قال لك شي واحد ضرب حدا الحانوت ولا ما نعرف. اي جوج درسات مسكينات طاحوا. يلا يلا شي هذيك راه ضربت راسها. كيبغيو يغطيو الشمس بالغربال، راه عاجبهم هاد الاجرام اللي عندنا في هاد البلاد. وراه انا غادي هادشي انا في طريقي، انا تنقولها وتنعاودها والله حتى اي واحد غيولي يتصرفق غيولي يضرب عليها الحبس، التصرفيقه غيولي ياكل عليها الحبس باش بنادم يتربى عندنا في هاد البلاد، حيت راه طغاو. ضربت حدا المدرسة البارح ربي، لا اله الا الله. وانت هادشي الا ما بزاف، اقسم بالله تا بزاف. هادشي ولا كيخلع، انا ولا كيخلع. غيكون بنادم ضربتها في الصفيفة. اللهم صل. فهمتكش اخويا، انا عيني بداو يحرقوني. هادشي شحال دابا انا طالعني في 4 السوايع، انا طالع في 4 السوايع. عرفتي راه صافي الداخل خدام. لا اله ابي ابدل كتك ال live سيدي. هادشي اللي غنمشي الناس والله الا باقا بحال دخلت مروه اختي. داكشي اللي غادي ندير دابا عرفتي من الخدمة مشيت شفت بنتي مع مريضه شوية وجيت والله الا يلاه لقيتني مسكينه. لا اله الا الله. لا اله ولا الفصل 507 بحال 303 مزيان. ها هو الدري اللي قبيلة طلع معاه، هو داير يوسف نيرتفليكس ولا ما نعرف. ها هو قال لك راني زمت قبيلة حيت عرفاتك اخويا، الله يسهل عليك، الله يرحم لك الوالدين. حيت عرفاتك اخويا بديتي عليها بشي اسئلة، راه شتاك اخويا فاش طلعتي معاه، عرفاتك بديتي عليها بشي اسئلة وهي تهبطك. وخليه تخلي الدري يهضر. كاين نهار الاثنين ان شاء الله ما غاديش نتزاكل معاهم اي واحد، باش هاد المرة الواحد يبغي يدير عليه يفكر شنو تيدير. صافي انك شوفي ان هاد التسهيل مع بنادم او اللي يخلي ان بنادم يركب. ان شاء الله غنعيط عندي الجمعية اللي غنبدا في الشكايات.